البنات، السلام عليكم البنات. قبل أن نبدأ الكلام لا ننسى الصلاة والسلام على خير الأنام. البنات صباح الخير عليكم، أزول فلاون، واش راكم البنات؟ ça va لاباس؟ voilà مع الصباح لله راني ناض، راني معاكم نتجول يا البنات، نخرجكم تشوفوا شوية البحيرة يا البنات. برا راني نتمشى يا البنات وحطة حطة حطة. voilà البنات اليوم خرجتكم معايا، اليوم قبل ما نبدا كلش خرجت لبرا. مولا بيتي il prépare le café et moi je fais un petit tour dehors يا البنات. نوري لكم الحوايج، راني غسلت الحوايج. voilà نوري لكم هذايا يا البنات، regardez هذا ننشرو فيه حنايا الحوايج. voilà voilà البنات، voilà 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 البنات، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ راكم بخير؟ الحمد لله les filles. voilà البنات، voilà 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 حويجاتنا راهم مع الريح، راهو يدي فيهم الريح. والسنة ونوري لكم يا البنات، نوري لكم شوية البحيرة. شوفوا يا البنات، شوفوا البحيرة، شوفوا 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 يا البنات، شوفوا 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 la belle vie، ما شاء الله البنات. شوفوا يا البنات، شوفوا شوفوا البنات، شوفوا يا البنات، شوفوا البحيرة، شوفوا شوفوا يا البنات، شوفوا يا البنات، شوفوا يا البنات. استناو بيه فيه، سمحوا لي نروح لكم الجهة واحدة أخرى. voilà البنات، voilà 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 البنات، voilà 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 voilà. نوري لكم شوية البحيرة اللي يخرجوا الناس يديروا فيها ال footing. البنات يا درا كاش جديد عليا البنات؟ ما قلتوا لي والو، ما شكرتوني، ما هدرتوا معايا. وش بيكم يا البنات؟ وش بيكم؟ وش بيكم؟ انا متوحشتكم. وش بيكم؟ اني نهضر معاكم، اني نقصر معاكم البنات. توحشناكم بزاف بزاف، توحشنا ناس الجزائر. يا جدكم يا جدكم توحشت الجزائر يا جدكم. انا راني هنا في l'Angleterre، je peux pas les filles les filles les filles les filles، ça me manque l'Algérie، ça me manque ça me manque. البارح يا البنات بكيت حتى شبعت، ما نقول لكمش البكا اللي بكيتو البارح. تفكرت يما العزيزة الله يرحمها ويوسع عليها. يا les filles شحال صعيبة، شحال صعيبة الغربة يا البنات، شحال صعيبة. لا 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 لا. وبابا بابا مسكين، راني متمنيه نروح نشوف بابا مسكين ونعنقه ونرقد معاه في الفراش، نساميه وين كانت يما مسامياتو. يا البنات يا البنات الغربة هذه laisse tomber laisse tomber laisse tomber يا البنات، والله العظيم غير je peux pas je peux pas يا البنات. خرجت غير شوية نحكي لكم، والله غير توحشت يا البنات، صدقوني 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 توحشت توحشت. mais الله غالب البنات، الله غالب، on n'a pas le choix، on peut pas. ان شاء الله نطلبوا الله يحلوا لنا الحدود ونجيو. وفرنسا كذلك يا البنات، توحشنا فرنسا، وتوحشت الحباب تاع فرنسا، توحشت mes copines عايدة، oh là là باهيه، tout le monde يا البنات، وريده كامل توحشناهم يا البنات، توحشنا tout le monde. والله يا البنات غير نقول لكم la vérité، الغربة مليحة c'est vrai، تعيشي وراكي تاكلي وتشربي وكامل، بصح الوحش les filles les filles ça me manque ça me manque l'Algérie، l'Algérie elle me manque. كي نقول لك لو كان نوصل للجزائر وقيله يجوزني الحال ونبرا. راني angoissée يا البنات، راني angoissée ما نقول لكمش، ولا غير خرجت غير نتجول باش نشتكي لكم شوية يا البنات. oh là là لا لا لا، والله الوحش صعيب، الوحش صعيب يا البنات، الوحش صعيب. je peux pas dire que زعما رانا مخصوصين ولا، mais يا البنات والله العظيم غير ça fait de la peine، ça fait de la peine كي تقعدي هكذا بعيدة. ما تشوفي وليداتك، ما تشوفي بنتي بعيدة عليا، وليدات ولادي. Oh là là, c'est trop, c'est trop يا البنات، والله غير c'est trop. عييت يا البنات، عييت. زادت يما فشلتني يا البنات، والله العظيم غير فشلتني يما، صدقوني صدقوني غير فشلتني، غير فشلت، فشلت يا البنات، فشلت. وما صدت عليها وين، وما صدت عليها وين. طلبوا ربي ان شاء الله يحل علينا، ينحي هذا المرض وينحلوا الحدود ونولي ونشوفوا اهلنا ومالينا ان شاء الله. البنات هذا واش نقول لكم، وهذا واش نطلب من الله عز وجل، انني نزيد نتلاقى ونشوف، نروح نشبع بابا مسكين، بابا بابا الله يشافيه ويعافيه ان شاء الله. يا البنات طلبوا معايا ربي ان شاء الله يشافي لي بابا ان شاء الله، امين اجمعين ان شاء الله يا البنات. وهذه هي وهذا هو، ونقول لكم يا البنات بسلامة عليكم، ونتلاقاو في فرصة القادمة ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يا البنات tellement اللي توحشنا و tellement اللي ذا خاطرنا. اوه لا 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 لا، عييت والله غير عييت يا البنات، ال moral ما حابط حابط حابط. ربي يجيب الخير ان شاء الله، ربي يصلح احوالنا. ونسلم عليكم، وادعيوا معايا، ادعيوا لبابا وندعيوا لبعضنا بعض، ربي يجازيكم. ودوك ان شاء الله شوية هكذا نولي لكم ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم البنات، bisous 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 les filles en France aussi. ان شاء الله dès que je rentre en France, je vous appelle إن شاء الله pour venir chez moi boire un café. مرحبا وسهلا بكم. Allez, bisous, السلام عليكم.